مو صحيح. شكرا لك. الناشد شغله اكو هي يعني نحكيها، يعني احنا لا نحكيها. رواتب ولا شيء. شيء. يعني وزير الدفاع احنا الجنود لا تقاعد لا اي شيء. يعني انت جندي؟ اي. ليش دمعت عيونك؟ يعني انا الان اذا ابكي هسه قدام الكاميرا واصيح يقولون هذا الرجل مرائي او يمثل، ولكن الله يشهد الان قلبي يقطر دم مو دمع على دمعه هذا الرجل الشيبة. ما تحمل الكاميرا راح. هو مو قصده الراتب، يقول احنا جنود وما يحسبون راتب، هو قصده انه نقل حالته المأساوية والكارثيه من خلال دموعه، لانه تصور وين واصل به الفقر هذا الرجل الشيبة، وين واصل به الفقر اللي خلاه يبكي. احنا القضية بعد ما فيها تمثيل، هذا واقع حال. هذا الرجال جاس الضيم، وهذا الشيبة تلقاه لا يلحق على مصرف، لا بيت، لا كهرباء، لا انترنت، لا مصرف عائلة، جزء عنده مرضى، جزء قاعد بالايجار. اختنق. هاي دموعه عبرت فيما فيه كفاية. انا اجي والشاعر يجي، شعراء والله طايفين، انا اجي خطباء هم غاسيد من عندهم، انا اجي الله يحفظ العزيز الله يطول بعمره سولف بما فيه كفاية، وصل اللوحة الشعرية لان هو بقلب الحدث. يعني زين وما شق دجاجته، قسما بالقران انا قبل شوية هم بكيت وقعد، هاي صار مقطع انا اصوره نقعد بيهن وابكي بيه. هذا قمم الجبال عبرت الضيم والقهر مال الحجي. انا اداوم وزارة الدفاع، يعني باكر عقبه هم مثل ابكي من نطلع انا عم بشق دجاجتي يقلب الدنيا. انا مرة ناشدت وقلت حسبي الله ونعم الوكيل، تبوني سنة وشهرين. زين هسه شو اقول؟ ما اعرف شو اقول. وزير الدفاع ذاك ما وقف لنا، غلست درب التثويله والطه درب ابن الطرشه ويشتغلون على البارد من جو الجو. مناشده الى وزير الدفاع، سلام عليكم. بما انه انت وزير الدفاع وكل راع مسؤول عن رعيته، احنا ولدك واخوتك وجناحك تضرب بيها، واحنا لازمين الحدود، ترى فوق على الحدود على سنجار. يعني انا هسه من نطلع على حال هذا زلمة لا عيب جريمة لا تغتفر. هاي باب. الباب الثاني 500,000 وانا حطها، وانا لا صاب بيت سندويش وبلوك وصبي وزراعي وحال الضيم حالي، يا ساعة الساعة تفلش. يعني انا من اطلع وجيتي وانا تعطوني 500 600 ما يكفن. مثل هذا الرجل، هذا الدزعري، هذا الدزعري تسويها لله ودز على الشريحة اللي بقصته. تعال شو تريدون؟ وطيهم تقاعد ومشيهم. اروح اقعد بنص البرلمان هيك استغفر الله اكفر بيه، تعالوا نصوا لي هذا دمعت. هم اثنين، اذا نزلت الدمعة الرجل هاي طمه كبره، والمرض هذا ذبه شيلتها، هاي قبل هن يعرفوها تحترق، حتى قرى مدن تحترق على مود شيلة المرأة ودمعة الرجال. هل ما شنو السقوط لي هسه؟ انتم يراد لكم فرمته، فعليه وزير دفاع انت بغيره وفاسع عنه وراكض وغلب الله عليك، عورنا الخيم وقعدتنا بغرف، وجزاك الله الف خير الجزاء. وانت هذا ينحسب بعد الراد فزعه للتقاعد العامة، بما انه انت وزير دفاع انت من تطلع راتبك مفول ما تحسبيني. احنا نريد نقول لك حتى اذكر ان بعد الذكر احنا ولدك واخوك، اعتبرنا اخوك الصغير وجاي احكي وياك، ابنك الصغير جاي يحكي. انا من اطلع ما تكفيني لا 500 ولا 600 ولا 700، دقونا بال 800 بالمليون، خلونا نشتم الهواء. وعندنا نريد مخصصات من ضمنها كل اللي يتمرض على حساب الدولة وعلى وزارة الدفاع. اللي يريد يسافر يسافرونه كل 6 اشهر طلعونه طلعه شوفوا بيا دولة بكيفكم انتم سياحة لمدة 15 يوم. يعني هواي امور سلفه بيها حاط قاع كنت اخر قاع ربيتولي عله نسكن بالصحراء. نقاتل بالصحراء وتعطونا بالصحراء. كون الحريم تكفيه اشاره. سيد عماد الاعرجي يقول ترى كل راع مسؤول عن رعيته، وهاي الدنيا زايله ونموت وما درينا ايش ناخذ وياني. كون نقعد قبالك ونسولف وياك. ردنا نقابلك فرونا عكا ومكه ما وصلنا. ردنا نروح الرئيس اركان عبد الامير يا الله يحفظه، يقولون ابو جندي وفررونا، تفرروا ما خلونا وصلنا. الا لو انت جريح، لو عندك ما ادري شنو ماشي، لو واسطه. ما عندنا، عندنا بس الله او انتم. وين نروح وين نولي ما ندري. هسه هذا دمعته رجال شايب، تدري هاي الفره مالته، هاي الفره هاي الفره بيها 1000 حساب. للحليب تكفي اشاره، والله للعده غيره وطالقه براسه غيره. هذا تمنيت انا وزير دفاع، هذا اسوي نثير عام. تعال وين اندار جيم، شوفوا لي وين موقعها هذا الرجال، وين موقعه، شنو زد دمعته وهاي الشيبه، التباع على التجاعدات مال وجهه. خلصان الرجال خلصان. هذا سامع يقول له اكو صايح يصيح وما تحس بيه، هوها، واكو ساكت سكته كانها صايح، هوها. تحياتي للجميع، وصلوها.